الشيف حسن بوخطالة. اليوم بحول الله غادي نقدموا لكم واحد لونترومي اباز دو شوكولا بلون اي دي فروي روج ولا دي فروي. دونك بالنسبه للمقادير غادي نصوبوا بعدا لاباز غادي نصوبوا ان كراكون بلاص ما نديرو ان بسكوي غادي نديرو ان كراكون. الوغ بالنسبه للكراكون غادي نحتاجو تقريبا واحد 70 غرام ديال لي فيوتي، 50 غرام ديال براليني نوازيت، تقريبا واحد 50 غرام ديال الشوكولا. جو ريبيت 70 غرام دو فيوتي، 50 غرام دو براليني نوازيت، 50 غرام دو شوكولا. بيان سور كوم ماتيريال اللي خاطي خصنا ان ساكل، وهنا اون اسيات ولا شي سيبور درنا لي بابي فيل. وغادي نحتاجو هنا باش غادي نخلطو نبداو ان شاء الله بحول الله. اول حاجه غادي ندوبو الشوكولا بعدا، وغندوبوه في الماء. نحطو الشوكولا تذوب هنا في الماء. غنديرو براليني نوازيت هنا، فوالا. غنزيدو عليه فيوتين، وغادي نحركوهم هادو، غادي نخلطوهم مزيان. براليني نوازيت هنا مع الفيوتين، نحركو هادو حتى تيتخلطو مزيان. ومن بعد غادي نزيدو عليهم الشوكولاط. الشوكولاط هو غير باش غادي يجمعهم. فوالا، هذا كيتسمى ان كراكون ولا لو كروسيون. هذا كيجي مقرمش كروسيون. هو اللي غادي نديرو في لاباز. بلاص ما نديرو ان بسكوي غادي نديرو هذا. فوالا باش نخلطو حتى تيندمجو هاد المقادير بيناتهم، هاد المكونات. من بعد هاد السلفل هذا نحطو فيه هاد براليني مع الشوكولا مع الفيوتي. غادي نبداو نطاسيو هنا بحال غادي نصوبو على قد هاد السلفل. هانتوما كيما كتشوفو غادي تجي على قد السلك. ما خصهاش تجي غليظه بزاف، ما خصهاش تكون رقيقه بزاف، على قد هكا. واحد الفيسور ديال الانس هنا. فوالا، دونك هانتوما كيما شفتو، دونك واحد 1 سنتيمتر تقريبا. وهذا غادي ندخلوه دابا للكونجيلاتور واحد شويه باش غادي يبرد، ومن بعد عاد ندوزو لا دوزيام بريباراسيون. من بعد ملي درنا الكراكون ديالنا درناه للكونجيلاتور باش يشد، ندوزو دابا الكريمو دو شوكولا. دونك عندنا 60 غرام ديال لا كريم فريش، 60 غرام دو كريم فريش، 60 غرام ديال السكر، 60 غرام de sucre, 2 jaunes d'œufs. On va utiliser que les jaunes d'œufs. غادي نستعملو غير صفر البيض هنا، جوج. عندنا ورقة ونص ديال الجيلاتين، عندنا 175 غرام ديال الشوكولا بلون. دونك جو ريبيت 60 غرام ديال لا كريم فريش، 60 غرام دو كريم فريش، 60 غرام دو sucre، 60 غرام ديال السكر.
جوج ديال الصفر ديال البيض، دو جون دوف، ورقه ديال الجيلاتين، ورقه ونص ديال الجيلاتين، اون فوي دمي ديال جيلاتين، 175 غرام ديال شوكولا بلون، 175 غرام ديال الشوكولا ابيض، وعندنا واحد 200 غرام ديال لا كريم فريش اللي غادي هذه بوحدها اللي غادي نطلعوها بوحدها. غادي نبداو على بركه الله. دونك نبداو على بركه الله. غادي نستعملوا واحد خصنا اون كاسرول اللي غنديرو فيها لا كريم، هي الاولى. درنا لا كريم، هي درنا لا كريم هنا في لا كاسرول. فوالا غادي نشدو لي فوي جيلاتين. هادي فوي جيلاتين غنطرومبيوهم في الماء بارد، خليهم هنا في الماء بارد بوغ لي غاموليغ باش يبقاو باش يوليو رطب. فوالا حنا درناهم في الماء. فوالا دونك هاد لا كريم فريش غنديروها سور فو. بحال غادي نصوبو اون كريم انجليز. فوالا انا غادي نصوب دابا اون كريم انجليز بلا كريم فريش ماشي بالحليب. غادي نصوب غادي نكلاريفي لي زو. Alors on va clarifier les œufs. On va prendre une bassine. غادي ناخذ une bassine وغنديرو غير الصفر ديال البيض. هنا نديرو غير الصفر ديال البيض. من بعد غادي نزيدو عليه هاد 60 غرام ديال السنيده، وغادي نزيدو السكر على البيض ونبداو نحركو. بحال غنصوبو اون كريم انجليز. بعد ما حركنا هنا كتكون لا كريم غلات. ها هي غلات، غادي نخويها هنا نحرك. وغادي نغطى هنا بوغ كوير لا كريم باش نطيبو هاد لا كريم انجليز. حيت كتعرفو لا كريم انجليز خصها طيب، خصها طيب فواحد لا طومبيراتور ما تفوتش 85 درجة. دونك غادي نوضعها العافية باش طيب واحد الدرجة ديال 82 درجة، وتكون العافية مهيلة. وكنستعمل ان ترمومتر غير توصل ليا 82 درجة كنحبس. فوالا كما كتشوفوا ملي كتوصل 82 صافي كنحبسوها. فوالا الوغ خارج العافية ملي كطيب غادي نزيد الشوكولا. غادي نزيد هاد الشوكولا 175 غرام ديال الشوكولا. غادي نحرك. خليه حتى يذوب الشوكولاطه. من بعد غادي نزيدو لي فوي جيلاتين، نعصروهم من هاد الماء وغادي نزيدوهم هنا. غادي نحرك نخلي الجيلاتين حتى تذوب. فوالا
دونك غادي نخليو هادي تبرد شي شويه وغادي نطلعوا لا كريم 200 غرام ديال لا كريم الاخرى نطلعها لا كريم فويتي. الوغ لا كريم فويتي هي لا كريم فريش اللي كتطلع بلا سكر، لا كريم شونتيي هي لا كريم فريش اللي كتطلع بالسكر، هادي سون سكر. دونك هادي لا كريم فويتي. نحطو هاد لا كريم دابا اما بباكور ولا ب هنا. دونك لا كريم فريش ما خصهاش طاح بزاف باسكو باش ما ديرناش لي كريمو. انا ملي نبغي نخلطو ما نديرلاش لي كريمو، داكوغ. دونك غنشدو هاد الميلونج، هاد الشوكولا اللي درناه مع هاد لا كريم انغليز غادي نزيدوه هنا هانتوما كيف كتشوفوا. دونك حنا كنستعملو هاد لاماريز علاش؟ باش كان بيان غراتي، لان هاد لي برودوي د لا باتيسري سون شير، دونك ما خصهاش يكون عندنا الغاسبياج. فوالا شوفوا كنخلطو هادشي. فوالا دونك من بعد ما خلطناه هنا انا غادي نستعمل هاد لو سيرك، هاد لو فليكسيبون، هاد لو مول فليكسيبون، داكوغ. الا ما عندكمش هذا ديرو نتوما غير سيك، داكوغ، ديرو غير سيك. دونك هنا درت بحال ندير اون سالاد دو فروي، سي ان ميلونج دو فروي، سا ديبون على داكشي اللي عندكم نتوما. هنا درت انا مون، كيوي، فريز، بوم، بانان اكسيتيرا. دونك هذا سي ان فروي اللي غادي ميلونجيه، ها وغنديرو هنا، ندير شويه هنا وقع هنا، et je garde la moitié اللي غنديرها الوسط. فوالا كما كتشوفوا هنا غنخوي شويه ديال هاد لو كريمو دو شوكولا بلون. طابوتي بور ديجاجي لير، نضرب باش تدخل لا كريم لداخل. الا كان عندي ان سيركل عادي با دو بروبليم. فوالا من بعد غادي نزيد لو غيست ديال الفروي هنا. ومن بعد غادي نكمل نسد بهاد لو غيست ديال لا كريم. فوالا من بعد ما طابوطيتي هكا باش كديجاجي لير وباش كتشد لا فورم ديالها في المو ديالها، غادي ندخلها للكونجيلاتور. دو بريفيرونس تبات حتى الغد ليه 24 ساعه. علاش؟ باسكو هاد الفليكسيبون هذا راه كيشد شويه باش تبرد، راه خصها سا برون دو طون. دونك غادي ندخلها للكونجيلاتور باش تبرد. الوغ من بعد ما بردنا هاد الكروستيون دي مولينير كيجي ساهل، غادي حطينا هنا. ودابا غادي ندير عليه نجبد لونطخومي ديالي. انا ديجا كنت موجدو وغادي نجي نحطو هنا فوق منو هكا. فوالا هذا ندوزو لا فينيسيون ديالو. دابا ندوزو لا فينيسيون ديالو. من بعد ما خرجنا حطينا هذا غادي نديرو دابا لوستريو باللاباج باش يعطينا لا بريونس.
Alors, maintenant, on n'a pas que je fais du chocolat noir, décoré, allez, décoré, et je fais tête comme ça. Voilà. Maintenant, on va mettre un petit peu de fruits à l'intérieur. Voilà. On va mettre un macaron, d'accord. Fruits. Voilà. Voilà. Donc des fraises. Voilà. Voilà. La décoration, كل واحد كيفاش بغى يديكوري، ما كايناش اون ديفينيسيون ديال لا ديكوراسيون. هنا هنا معليش. فوالا. الوغ كيفاش كتشوفوا النتيجه، هذا ماشي ما كيطلبش بزاف ديال المقادير. الكاطو ما كيطلبش بزاف المقادير، ما كيطلبش بزاف ديال الخدمه، يعني سي فاسيل اي واحد يقدر يصوبو. وكتشوفوا حتى المنظر ديالو هائل جدا وكيشهي، وكنتمنى انكم تكونوا استفدتوا ولو غير قليل. والى الحلقه المقبله ان شاء الله في غاتو اخر ولا شي حاجه ولا ديمونستراسيون اخرى اللي غادي نشوفوا. شوفوا نتوما التعاليق، شوفوا نتوما في الميساج، صيفطوا لنا في الكومونتير ديالكم شنو بغيتوا لي بومبون شوكولا، بغيتوا لي غوزون شوكولا، بغيتوا شي حاجه صيفطوها لنا وحنا نديروها لكم. خليتكم على خير والى الحلقه المقبله ان شاء الله.